عسلامة، مرحبا بكم. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش نعملوا مرقة لوبيا بالعلوش. اول حاجة ناخذ شوية لوبيا نحطها على الغاز تغلي شويه، تتنحى لها الكشكوشه البيضاء، حكاية ربع ساعه، 4 دراج، ومن بعد نحيو لها الماء نتاعها ونشوفوا مع بعضنا كيفاش نحطوها. لهنا اني لاني باش نغلي لحد شيء، عندي اربع طروف لحم، donc لهنا باش نزيد بصله مقصوصة مقطعه جويده و باش نزيد طماطم مغرفتين وشويه، هذه الثانيه، هذه الثالثه، مش معبيه، الثالثة راهي المغرفه. توا باش نزيد شوية زيت، مش برشا، هكا ça va. نستعمل في زيت صافيه، زيت طريف بركة لهنا باش تجي، خاطر هي باللحم باهيه تجي بالزيت. باش نزيد مغرفه وشطر فلفل احمر، هذا نتاع 4 من الناس. باش نزيد شوية كركم، ملح، ملح حسب الذوق راهو مش لازم، مش obligatoire، معناها نحطو اللي يحب، يحبها مالحة يزيد، يحب اني اقل ملح ديما ماذا بيه اقل ملح. لهنا عندنا شوية فلفل اكحل، نحط شوية من الاول وبعديك في الاخر لازم هكا التفويحه نتاع قرين فلفل اخضر وشوية فلفل اكحل. نخلطهم مع بعضهم المكونات هذوما. لهنا en parallèle اللوبيا قاعدة تغلي، قاعدين تراو في الكشكوشه البيضاء هذيك. احنا علاش نغليو اللوبيا؟ باش نحيو الكشكوشه البيضاء، ما نغليوهاش برشا خاطر باش تستحق وقت باش تطيب مع اللحم. مع الدجاج في غلاها نص ساعه، لهنا ربع ساعة درجي باش ما تتهراش من بعد. لهنا عندي اللوبيا معناها غسلتها، نحيت لها كشكوشتها البيضاء وسقطرتها، وتوا باش نزيدها على الخليط اللي عملناه. توا نخلطو. صب عليه ما يغلي. donc نحطوها على الغاز ساعة ونص. لهنا حضرت 4 قرينات فلفل باش نشقهم، حطيتهم في الماء خاطر الحقيقة حارين شوية واني ما نحبش فلفل حار، donc نخليه في الماء هكا سواعه، سواعه ونص، باش كان فما حروريه تتنحى بالماء. لهنا اللوبيا متاعنا بدات تغلي déjà، donc نخليوها كما هكا سواعه ونص، ومن بعد قبل بربع ساعة نزيدو كل قرينات الفلفل ونطفيو عليه كا. ولهنا en parallèle قصيت سليطه خضراء، حطيت فيها خس وحطيت طماطم وحطيت فيها بصل وشنو اخر وسفناريا باش ناكلوها من بعد. مش باش نفوحها توا اني لا بفلفل اكحل لا بزيت لا بملح، خاطر تسيب الماء نتاعها، donc مازال شوية على وقت الفطور، باش juste قبل ما نحطها، قبل ما نفطروا نفوحها sur place، شوية زيت شوية ملح وشوية فلفل اكحل وكا. هنا المرقه كل مرة نحركوها شوية باش ما نفيقوا بها، معناها suffit تنشف ولا تنقص الماء. هنا اللوبيا قريب تطيب، donc توا باش نرمي قرينات فلفل، باش نخليها ربع ساعة اخرى ونطفي عليها. هنا عندنا مرقه طابت، ça y est باش نطفي عليها توا، juste نزيد شوية فلفل اكحل وكهو.